خطاب النيه او زي ما بيقولوا عليه بالانجليزي الموتيفيشن ليتر، اللي بيطلب علشان تقدم على اي جامعه او منحه خارج البلد اللي انت عايش فيها. وكمان لو حتى انت بتقدم على وظيفه برضو غالبا بيطلب منك خطاب زي ده. وبقول يا جماعه ان خطاب النيه دوت مهم جدا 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 يعني، وعامل له فيديو مخصوص لوحده بعد ما كتير طلبوا مني. في هنا يا جماعه في الجامعات البريطانيه بيهتموا بشكل كبير ان هم يقراوا خطاب النيه بتاعك. يعني انت لو حتى مثلا مجموعك وحش شويه بس انت كاتب خطاب نيه بشكل كويس جدا وبشكل قوي وعامله حاجه شخصيه وتبعت التعليمات اللي انا هقولها في الفيديو بتاع النهارده ده هيضمن لك نسبه كبيره جدا في القبول ان شاء الله. يعني انت حتى لو مجموعك قليل ممكن الخطاب بتاع النيه دوت يقوي نسبه قبولك. فتابع الفيديو دوت معايا لحد الاخر عشان لو تبعت التعليمات ديت بنسبه كبيره جدا ان شاء الله مش هتترفض في اغلب الجامعات او المنح اللي انت هتقدم عليها، او عموما هيكون ليك نسبه قبول اكبر من اغلب المتقدمين. اول حاجه لما انت بتيجي تقدم على جامعه هنا في بريطانيا، او لو انت مثلا مهتم انك تدرس في بلد ثانيه، بيقول لك اشمعنى اخترت انك تيجي تدرس في البلد دي. لو انت بتقدم على جامعه بريطانيه يقول لك اشمعنى اخترت تدرس في بريطانيا. فالاجابه دي تقدر عادي تاخدها من جوجل، مفيش مشكله، اللي هو ان بريطانيا ثاني افضل بلد في الدراسه في العالم، ان الشهاده بتاعه الجامعات البريطانيه سمعتها كويسه جدا، انك لما بتيجي تتخرج من الجامعات البريطانيه بتقدر تحصل على وظيفه بسهوله لما تيجي تروح تشتغل في اي بلد يعني انت عايز تشتغل فيها وكده، ان السمعه بتاعتها كويسه. ديت حاجات يعني هتقدر تاخدها بسهوله من جوجل، ولو حتى كذا حد كاتبها عادي مفيش مشكله. وعادي لو تحط حاجه ايه شخصيه شويه. تمام. بعد ما انت بتخلص الاجابه على موضوع البلد عموما اللي هي بريطانيا، انت بعدين بيسالك اشمعنى اخترت الجامعه ديت، والموضوع دوت تقدر تجاوب عليه بسهوله من انك تدخل على موقع الجامعه نفسها، والجامعه بتكتب حاجات كتيره عنها، اللي هو مثلا تقول لك احنا تاني افضل جامعه مثلا في بريطانيا في موضوع رضا الطلاب، احنا مش عارف عندنا تيتشنج كويس جدا، عندنا مش عارف شهاده كذا. تقدر تاخد حبه معلومات من الموقع نفسه بتاع الجامعه وتقول ان هي الجامعه عجباك، زائد مثلا لو الجامعه قريبه من البحر، لو الجامعه قريبه مثلا لندن او في لندن او كده. المهم اكتب حبه حاجات. الحاجات دي كلها ما فيهاش مشكله كبيره، او مش هي اللي بيتم القبول والرفض عليها بنسبه كبيره. كده انت جاوبت يعتبر على اختيارك للبلد واختيارك للجامعه. ندخل على اهم نقطه، وهي ديت يا جماعه النقطه اللي بتفرق جدا من نسبه قبولك من نسبه رفضك، وعموما ان هم يبصوا للابلكيشن بتاعك بشكل ازاي، وهي اشمعنى اخترت الكورس ده. انا بشوف بقى ان وقت اجابتك على السؤال بتاع اختيارك للكورس ده انك تقسمه لثلاث مراحل: ماضي وحاضر ومستقبل. الماضي لما تيجي تتكلم عنه بتحكي ان انت مثلا من زمان اشمعنى بتفكر تدرس التخصص ده، او ميولك ازاي ابتدت للتخصص ده. يعني انا مثلا واحد بدرس حاجه تبع التصوير وحاجه تبع الاخراج وسينما وتلفزيون وصناعه افلام وكده، فانا مثلا حكيت ان هو في اول جزء ان انا من صغري ان انا بحب التصوير، وان انا بحب اصور اي اماكن اروحها، وبحب ان انا امسك موبايل اجرب كاميرات مختلفه، وان انا بحب ان انا اوثق لحظات حواليا كتير، اعمل فيديوهات وهكذا. عارف اللي هو ترسم لهم مثلا انت مثلا بتقدم على طب اللي هو مولود معاك السماعه على ودانك ولا كده. المهم انك تبين لهم انك من زمان بتحب جدا التخصص دوت، وانك يعني مش مجرد حاجه جايه في بالك دلوقتي وعايز تقدم فيها وخلاص. فانت تقعد تحكي كتير انك يعني ارتباطك بالتخصص دوت، وان انت فعلا مش متردد. بعد كده تيجي تتكلم عن نقطه الحاضر. الحاضر اللي هو انت بتعمل ايه دلوقتي. انت اتكلمت خلاص عن الماضي، يعني انا قلت مثلا ان انا كنت بصور وبعمل صور وبعمل فيديوهات وبعمل سيشنات وحاجات من دي، وان انا بحب ان انا اوثق الحاجات حواليا. بعد كده قلت ان انا وصلت قلت ان انا اخدت كورسات، وان انا دلوقتي ماشي في كورسات، وعملت حركه ذكيه جدا لو عملتوها يا جماعه هتفرق كتير جدا، هو انك هتدخل على موقع الجامعه. هنا في كل مواقع الجامعات البريطانيه بيكتبوا لك اسامي المواد بتاعه الكورس اللي انت هتدرسه، وبل كمان ان انت لو دخلت على اسم الماده ممكن تلاقي اسامي المحاضرات والورك شوبس والحاجات من دي اللي هتحصل معاك خلال دراستك للكورس ده. انا دخلت جوه وشفت الاسامي والمسميات اللي هو بشكل رسمي شويه. انا واحد ما درستش التخصص ده قبل كده، واحنا كلنا كواحد بره التخصص مثلا بنشوف كلمه التصوير فوتوغرافي ولا كده، بس انا لقيت لا، مثلا في التصوير السينمائي يسموه لك سينماتوجرافي، يسموا حاجات مثلا ستيريوتايبس، يسموا حاجات اللي هو في بعض المسميات مثلا في مجال السينما، مجال صناعه الافلام وحاجات من دي. فشفت الاسماء التقنيه دي وذكرت بعضا منها وانا بكتب عن الحاضر، ان انا درست دوت وبدرس دوت ودلوقتي ماشي في حاجه من دي، وخدت كورس اونلاين وخدت كورس اوفلاين، وان انا بروح وبعمل ورك شوبس وحاجات من دي. معلش الجو ساعه فحاول ادفي ايدي شويه، احنا هنا ما شاء الله يعني احنا في شهر يناير والجو تلج اليومين دول. فانت كده بتتكلم عن الحاضر. قبل ما ادخل بقى للنقطه بتاعه المستقبل، عايزك تفهم نقطه كويسه جدا، انك لازم تفهم وانت جاي تقدم هنا لجامعه في بريطانيا لازم تفهم اللي بيمسك الخطاب بتاعك. وعلى فكره الخطاب بتاعك بيتمسك وبيتقرأ. يعني انا فاكر اول يوم عندنا في الدراسه في الجامعه وهم بيعرفونا عن الدكاتره والمدرسين، جت واحده من ضمن الدكاتره بتوع القسم بتاعنا وقالت ازيكم انا اسمي كذا كذا، وقالت ان انا اللي قرأت خطابات النيه بتاعتكم واحد واحد. ففعليا هنا في الجامعه
الجامعات بيتقرأ خطاب النيه وكده. المهم الحاجه اللي انا كنت بقولها انك لازم تبين لهم انك واحد عندك سير حياتك. فالحاجه اللي عايزكم تعرفوها او تركزوا عليها وانت بتكتب الخطاب دوت، انك لازما الشخص اللي هيقرأ الخطاب يفهم انك حد مش مشتت. ما ينفعش ابدا انك مثلا بتقدم على كورس هنا، الشخص اللي هو بتاع الديبارتمنت اللي هو المفروض يقبلك او يبص على الخطاب بتاعك تحس ان انت واحد جاي تجرب حظك في الجامعه ولا لا. طب ليه يا ادم لازم انا ابين له ان انا فعلا متاكد من التخصص ده؟ علشان هنا الترتيب بتاع الجامعات بيرتفع وبينزل وحاجات من دي كتيره بناء على نسبه مثلا الطلاب اللي هم بيدرسوا في الجامعه ديت وبيكملوا الكورس. لان في كتير بيجوا مثلا يجربوا حظهم في كورس هم مش عارفين عنه حاجه، وفي الاخر ما يعجبهمش الكورس ويقوموا سايبين وساقطين او سايبين الجامعه يعني ايه عموما. وبرده بيفرق كمان ان هو عايزين مثلا لما بتيجي تتخرج ويشوفوا ان انت هتشتغل ولا لا، لان في احصائيات هنا بتتعمل لكل جامعه نسبه مثلا الطلاب اللي اتخرجوا من الجامعه ديت في منهم قد ايه اشتغلوا، في منهم قد ايه ما لقوش شغل وكده. فهم من الاخر عايزين واحد يتاكدوا ان هو هيكمل الكورس بتاعهم، وواحد مجتهد لما يخلص الكورس عندهم يقدر يلاقي شغل علشان يرفع من ترتيب الجامعه. فدي كلها حاجات لمصلحه الجامعه مش عشان خوفا عليك يعني وخلاص وكده، لا هي كلها ايه بيزنس في بيزنس. فانت لازم تعرفهم خلاص ان انت ايه ناوي على التخصص دوت من زمان، ودلوقتي انت بينت لهم ان انت برضو ماشي في طريقك اساسا وبتدور على اي حاجه تبع للتخصص ده، وان انت فعلا محتاج تدرس التخصص ده. بالنسبه للمستقبل بقى، انك تربط الماضي والحاضر بالمستقبل هو انك تبين لهم انك واحد خلاص قفلت الدنيا وناقص لك الشهاده بتاعه التخصص بتاعه الجامعه من عندهم ديت، وانك ايه تدخل المرحله اللي بعدها. يعني مثلا عارف زي ما يقولوا مثلا انك خلاص مهندس وعارف ترسم البيت دوت وعارف تعمل كل حاجه، بس الشركه مش راضيه تقبلك غير على الشهاده اللي انت هتاخدها مثلا بتاعه الهندسه. او انت واحد طالع مش عارف تبقى رائد فضاء ولا كده وعارف كل حاجه ودارس كل حاجه وعارف كل حاجه، وفعليا انت متوقف على الشهاده. فلازم تبين لهم ان انت مخطط لمستقبلك بمعنى اصح، ومستقبلك واقف على الشهاده ديت. يعني ما تبينش ان هو ان انت حد جامد وان انت مثلا ايه بيهم من غيرهم هتكمل حياتك، عشان لو هم حسوا بكده هيقولوا ده ممكن يسيب الدراسه عندنا في اي وقت ويسيب الجامعه ويكمل حياته وكده ويقلل من ترتيب الجامعه بتاعتنا وكده. فلا لازم تبين لهم ان انت فعلا محتاج الشهاده بتاعه التخصص دوت، وان انت بعد ما تاخد الشهاده ديت من عندهم هتبقى واحد جامد والشغل مستنيك. يعني انا قلت مثلا انا لما اخد الشهاده بتاعتي انا ناوي ان انا اعمل مثلا افلام عن كذا وكذا وكذا، وهتبقى حاجه كويسه جدا لما تذكر اسامي ناس ناجحين جدا في المجال بتاعك، ناس مثلا اثروا في المجتمع بشكل كويس وبشكل ايجابي وكده. فانت بالنسبه لهم هتبقى واحد فعلا عارف وباحث في الطريق والمجال اللي انت ماشي فيه. فان شاء الله بالطريقه ديت بالماضي والحاضر والمستقبل بانك تربط قصتك بالشكل دوت هتبقى حاجه قويه جدا. وحاجه يا جماعه خلوا بالكم منها، في كتير جدا بياخد الحاجات اونلاين مثلا كوبي بيست ويحطها لك وكده، او في مكاتب مثلا يعملوا لك حاجات اكاديميه وبشكل رسمي. ده يا جماعه مش خطاب اكاديمي. بيكتبوا لك مثلا هنا في موقع التقديم بتاع الجامعات بتاع بريطانيا اللي اسمه يوكاس حاجه اسمها بيرسونال ستيتمنت. بيرسونال يعني حاجه شخصيه، فدي حاجه اتكلم عنها بيك انت شخصيا. يعني مثلا كان في واحده قالت لي ان هي تقريبا عايزه تدرس سايكولوجي وليها اخت تقريبا عندها مشاكل يعني وكده، وهي فعليا بتحتاج ان هي تشوف طبيب ولا مش فاكر اخصائي نفسي ولا كده. فقلت لها لا حاجه زي ديت فعليا تفرق كتير، انك تحطي حاجه يعني شخصيه في الموضوع ده حاجه تقوي فعلا الابلكيشن، وتعرف اللي ماسك الابلكيشن وبيصححه انك فعلا واحد واقف على الموضوع دوت وعايز الموضوع دوت برغبه شديده جدا وعندك نيه انك تساعد الناس وكده. وطبعا يبقوا حطوا ايه لمسه خيريه كده اللي هو انت بعد ما تحكي عن احلامك اللي انت هتعملها بالشهاده يبقى حط انك هتساعد الناس ومش عارف ايه وطيب والحاجات اللي بتتقال عند كل الناس. بس الحاجه اللي هتفرق فعلا في الابلكيشن بتاعك وان شاء الله تديك نسبه قبول بشكل قوي جدا هو موضوع انك تخلي الموضوع شخصي، تربط الموضوع بحياتك الشخصيه. فده هيبين للي بيعمل الابلكيشن ولا بيصحح لك الابلكيشن او بيقبلك او يرفضك ان انت فعلا واحد عامل الحاجه ديت بنفسك، واحد عندك شغف قوي عن الموضوع دوت. فما تخليش حد يعمله لك، حاول تعمله بنفسك، او حتى لو حد هيساعدك فيه ولا حاجه حاول تتاكد انه هو متكلم عن حياتك الشخصيه، علشان ان شاء الله بالطريقه ديت هيكون لك نسبه قبول قويه جدا. وما تقلقش حتى لو عملت اخطاء وكده وانت بتكتب الخطاب دوت هيفهموا عادي انك عامل الخطاب دوت بنفسك، مش هيحسوا ان في شركه او مكتب هو اللي عامله لك وكده. ده بس كده كان نبذه سريعه عن موضوع الخطاب. وبرده يا جماعه دوت مش الموضوع كتابي وخلاص، انا مثلا حصل معايا انترفيوهات وانا بعمل مثلا بقدم لمنحه وحاجات من دي، وده التسلسل اللي كانوا بيسالوني فيه عن مثلا المقابله ولا المنحه ولا الجامعه اللي انا بقدم عليها وكده، والحمد لله يعني اتقبلت فيها في الاخر وكده. فدي نصايح يعني انا بديها لكم بناء على خبره. انا الحمد لله بدرس هنا في بريطانيا بقالي كام سنه، ودرست في تركيا وبلف في بلاد كتيره وبقابل طلبه يعني من كل الاماكن، طلبه اتقبلوا في منح واتقبلوا يعني في جامعات عاديه وكل حاجه، وبحاول ان انا الخص لكم المعلومات دي كلها هنا في قناتي على اليوتيوب وصفحاتي على السوشيال ميديا. فالمهم ما تنساش يعني تتابع الصفحه وتعمل لايك للفيديو وتشارك الفيديو دوت مع صحابك، اي حد داخل على تقديم على جامعات، على منح دراسيه، على مثلا بيقدم على وظائف على عمل ولا حاجه، تشارك الفيديو
دوت معاه عشان فعليا هيكون مفيد. واي حد لو اتبع النصائح اللي انا قلتها في الفيديو دوت ان شاء الله ليك نسبه قبول قويه جدا، وطبعا كله بتوفيق ربنا، بس انت لازم تاخد بالاسباب وتعمل الحاجات دي. وانتوا برضو لو في مواضيع تانية عايزين نتكلم عنها واشرحها بالتفاصيل زي الفيديو دوت اكتبوا لي تحت في التعليقات واعمل لكم فيديو عنها. وحابب اقول لكم يا جماعه ان انت لو عايز تتكلم معايا شخصيا سواء فيديو كول ولا مكالمه وتحكي لي على كل استفساراتك، تقدر تحجز دلوقتي موعد استشاره من الرابط هتلاقيه تحت في الديسكربشن، او عموما هسيبه تحت في الكومنتات، ونقعد ونتكلم وتحكي لي على كل استفساراتك اللي واقفه معاك علشان اجاوبك عليها كلها بشكل شخصي. بس كده، كان معكم ادم مازن، سلام عليكم.